رسالة لكل من ابتعد عن الله، لكل من تاه عن الله، لكل من ضل عن الله. حدثونا، هل استفدتم ما وعدكم إبليس حقا؟ علمونا، ماذا وجدتم أثرا لهذه الآثام والمعاصي؟ سمعتم الغنى فماذا وجدتم؟ سافرتم للحرام فماذا وجدتم؟ شربتم الخمر فماذا وجدتم؟ تعاطيتم المخدرات فماذا وجدتم؟ هل وجدتم ما وعدكم إبليس حقا؟ هل وجدتم ما وعدكم إبليس حقا؟ وقال الشيطان لما قضي الأمر إن الله وعدكم وعد الحق ووعدتكم فأخلفتكم وما كان لي عليكم من سلطان إلا أن دعوتكم فاستجبتم لي فلا تلوموني ولوموا أنفسكم